نحن اليوم نحتفل باللغة العربية بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية. العربية أغلى شيء بالنسبة لنا وأثمن من كل ملكة نمتلكها. نحن نفتخر بك يا لغتي، أنت غالية جدا والله. لغة الضاد هي روح الأمة وعنوان هويتها ومصدر إشعاعها ودليل سموها، أم اللغات وأوفرها حظا، أطولها عمرا وأقومها قيلا. لغة إذا وقعت على أسماعنا تاقت النفس إليها سمعا، وترنم شاديها جمالا وإبداعا. حباها الله بالفصاحة والبيان، واختصها الرحمن أن تكون لغة القرآن، خلد ذكرها في العالمين. واختارها الله للجنة لغة الخالدين، لغة تفردت بشمولها وكمالها، وتميزت بعذوبة ألفاظها ودلالها. إن الذي ملأ اللغات محاسنا جعل الجمال وسره في ضاد. أحبك يا لغتي لأنك جميلة وتجمعنا في ندوات جميلة، وأفتخر بك بأنك لغتي. أنا عربي وليست العربية لقوم دون قوم، بل كل الذي يتكلم بالعربية فهو عربي. انتشرت لغة العربية في باكستان، فينطق بها الصغير والكبير في المدارس والجامعات، وستظل اللغة الجامعات رسمية ويسعى إليه العلماء. بل ليست في باكستان فقط، إنها انتشرت خارج جزيرة العربية، فإذا هي لغة أهل الشام والعراق ومصر والمغرب، وكفاها فخرا ونبغ فيها العلماء من غير العرب. يا سبحان الله، إنها تستحق أن تكون لغة البشر جميعا. أدعو الناس إلى العربية الفصيحة، لا أحب العامية، وهذه هوايتي. ولا أشجع الناس على اللهجة، لا لهجة مصرية ولا مغربية والسورية، لأنها أدت العرب إلى تفرق العرب، فالفصحى تدعونا إلى الوحدة والاتفاق. والمسلم هو ذاك الذي يصلي بالعربية ويتلو القرآن بالعربية ويذكر الله بالعربية، فإن لم يكن ناطقا بها كيف له أن يربط مشاعره وأحاسيسه بلغة العبادات؟ ولهذا يجب على كل مسلم أن يتعلم العربية قراءة وفهما ونطقا. أنا فخور بأنني عربي وأنطق بها، فالعربية هوايتي وحبي وعزي وفخري وتاج رأسي. العربية أقدم اللغات، وهي اللغة التي ستبقى على وجه الأرض، لأن القرآن محفوظا من أي تغير وتبدل، فاللغة العربية هي أيضا محفوظة، ولأن الله تبارك وتعالى وعد بحفظه ومعه حفظ اللغة أيضا، وأنا فخور بها. اللغة العربية ليست لغة مجردة، بل إنها تعد من ديننا، كيف لا؟ والقرآن نزل بهذه، سبحان الله، أنا فخور. اللغة العربية لغة الحب والمودة، نجتمع عليها ونفرح ونشتاق إلى الحديث بها، ونحن فخورين بها طبعا. شكرا. أنتمي للغة الضاد، فهي هوايتي وإحساسي، وبها أنطق، فما أجمل كلماتي، لذا أفضل العربية على كل لغاتي. العربية ليست لغة فحسب، بل هي حياة وشعور وإحساس، إنسانية وثقافة، فهي لغة البشر. لماذا نتعلم اللغة العربية؟ لأنها لغة القرآن ولغة النبي صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة، فالطالب والأستاذ حتى كل إنسان يجب عليهم أن يتعلموها ويفهموها. اللغة بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية 18 من ديسمبر نحتفل بالعربية، وهذا الاحتفال في جميع الجامعات والمدارس، فهي لغة المجد والفخر والسؤدد.